Party. DJ deck. Hey, doucement. Tu garage. لا، هذه الدخلة ديال الكراج لتحت، ديك حطوا parking ديال الطوموبيلات، وما هذه الدخلة ديال زعما ديال الموبله باش تشوف. وهنايا هنا فين كنلوحو الزبل، شتي فين كيتلاح، كتحلي وكتلوحي الزبل، عوض ما دايرين طارو ولا برا دايرين هاد اللعيبه. وهنا داك interphone بكاميرا، ملي كيصوني عليا شي حد كنشوفو الفوق بكاميرا. صافي، وزنيقه. شوفوا على هذا الورد، هذا كله كان بيض. السلام عليكم، مرحبا بكم مع فيديو جديد. حنا اليوم ان شاء الله غادي للسوق. شادي خاشي راسها حدايا. غادي ان شاء الله للسوق باش نشوفوا، حيت اول مرة نشوفوا السوق ديال هنايا، نشوفوا زعما كيف داير، و même temps نجيب واحد الكراسة كنا كومونديناهم اونلاين، وغادي نشوفوا واش وصلوا، زعما ماشي واش وصلوا، هما صيفطوا لنا بلي وصلوا، غنمشيو نجيبوهم. شو قلنا؟ حطيت على راسي لاطه، ضروري ضروري بنادم. ايوا صافي، ونمشيو نشوفوا واش نمشي نجيبوهم، و même temps نتقداو داكشي اللي خاص، شي حاجات خاصين وهذا. وان شاء الله بقاو معنا تشوفوا سميتو، ونوريكم نيت الصالون، نوريكم الصالون كيفاش درت ليه. راه نيت خديت واحد ال canapé من الدراري، رجعوه كيبان بحال خد 100 سنة ضوئيه. ها ما بغاش بوز. عرفتي الدراري غير. ايوا صافي، قلت لكم ونيت نوريه لكم، نوريكم الصالون كيجي، وعطيني اقتراحاتكم، حيت واحد décoration شريتهم. Pigeon catastrophe, this here. Ouais. They feed and they all coming here to make. اها. كبيرة. الضارب قال لك على الحمام، قال كنا كيبقاو ياكلوا، الناس كيعطيو الماكلة وكيجيو هنايا حدا ال parking ديال الطوموبيلات، كاين واحد على برا كاين واحد في العمارة داخل. هذا اللي على برا كيجيو يبنعوش كيرجعوا الطوموبيلات. ايوا صافي، هادشي اللي كاين. ماشي اللي كاين. قالك ماشي اللي كاين. They to come to clean. ايوا ويبقاو معانا. Stronger food. شي راديو مغرب لقينا هنا، ما فهمت والو. At least for this I don't need. عرفت هاد ال meuble هذا وهاد الصف ديال هاد الموبلات كيعجبوني، دايرين ليهم واحد l'architecture في شكل كيبان ال meuble بحال غيطيح. شي هادو اللي هنا فين كاين هاد ال pharmacie، هاد الصف كامل شي نهار ان شاء الله ويلا. Nothing, I'll tell you. Because it's make me this architecture nice. شي نهار ان شاء الله نوري لكم كيفاش داير الشكل ديالو. وحنا غاديين للسوق. شمن نتمنى تكونوا كتسمعوني. ها هو هذا هو السوق، هذا قريب ليا بالطونوبيل قريب، كي ما عرفت شنو في شي حاجة زوينة اثمينه، يلا نشوف. Donc، ماندارين 40 درهم. شو اثمينه؟ وهي Zoom. سيكا ما كاينش شي. 100 dirham. شو هذاك الورد زوين. كيبيعوا هذوك حوت، المهم كاين واحد وكاين 120 euro kilo. To don't be some. What will be? It's okay then. You want material? The time I make. You didn't هادو اللي بغى يزرع شي. انا خديت نعناع، نشوفوا لا صدق ليا. المهم هذاك السوق صغير ما فيهش شي حاجة صراحه. ها. ميلا يفو ما فيش. شوف شوف. شوية. صغير شويه. شو ديك شويه كتسمعني كنبقى نهضر مع ماما. ايوا صافي هذيك وغالي غالي غالي ويلي ليمون غلا من السوبر ماركت، يعني غلا من مثلا بحال شي حاجه بحال مرجان ولا كارفور، غلا منه. ولا ليمون 2 كيلو 70 درهم. بزاف. يعني هذا ماشي بحال داك النوع ديال الاسواق اللي كنا ممكن كنمشيو لهم بحال هكا، بحال ديال العرب ولا هذا النوع ديال السوق في شكل. هذا بحال هذا ديال الفرنسيين، فهمتي؟ كاين اغلبيه واحد. What name of this? What 2 do you kilo love? Orange 70 dirham. I will say what name of this? What do you love? Artichoke? Not no, not this. Which one? This what we was cook on with the sauce hollandaise. Asparagus. On French. واحد النوع ديال الخضره عزيز لما كيكون طويل ولونه بحال الابيض وبحال العصيات بزاف، وهذاك هو اللي كيعجبهم. عرفتي هذاك لما طيبتيش بشي صوص ما تقدريش دوزي، ما فيه حتى شي مذاق. نعم تحسبيه بصباعي. انت اختي انت. Oh no. Wait. Oh no. أبالو. حل فما تزدا قالت لك. ايوا ما عرفتش صراحه، هادشي اللي كاين، يعني ما كايناش شي حاجه. Show them. اها asperge هو هذا asperge، هو هذا الشيء هذا اللي كيعجبهم ياكلوا. كاين واحد ملي كتنقي راه ابيض، قال لك ملي كتاكلي كتولي فيك واحد الريحه في شي شكل. هذا هو اللي كاين بزاف وكيتباع وكيشروه الناس دابا في هذا السوق بزاف. Sinon شي حاجه اخرى يعني ما بانش لي. دابا حنا نمشيو نشوفو، عرفتي اش قلت لي، انا نمشيو نشوفو دابا ناخذ داك الكراسي كنا كوموندينا وندوزو. شو هادي وندوزو ميلا وندوزو حنا دابا غادي نمشيو للسوبر، نمشيو لليدل ونتقداو القضيه داكشي اللي بقى كان ناقصنا، ومن تما ندوزو ناخذ الكراسه اللي كوموندينا الصالون. شد ليا ال salle à manger. شو اخوتي، الناس كبار هنا قسما بالله، ومش تلقايها بعض المرات ماشي بعكاز، تلقايها غير بواحد العيبات وغاده وكتقضي غرض وتتقضي حاجه. حنا تتوصل ل60، ماشي انا نيت دابا في قرب نودع العشرينات وصافي دغيا كان دغيا وصافي ما كنبقاش تدارك هنا دارك ليه. وما اختي ما شاء الله، ما عرفتش واش حيتاش ما كيكونوش كيقابلوا ولادهم بزاف ولا حيت اغلبيه stress كيكون عندهم ديال الخدمه، اغلبيه خدامين، الدراري كيكونوا في la crèche، فهمتي؟ عرفتي تبارك الله كبيره وتتقضي غرض وسميتو وتتقدى بوحدها وما تكون حتى شي حد هاز ليها داك الشيء، وكيكونوا جاريني واحد اللعيبات ماشي بحال كتعكز عليها، ماشي عكاز، المهم ما عرفتش شنو كيسميوهم، ما نكذبش عليكم. وغاده وقاضيه وحق الله 80 90 وغاده غاده، عرفتي تبارك الله والله العالي العظيم، زعما بزاف. هما soit ما كياخذوش داك stress، فهمتي؟ والدري كيوصل واحد la صافي كيمشي يقلب على راسو. هو اصلا من الصغر هو داخل la crèche، داخل لهذا يعني، فهمتي؟ وما كيحرقوش الاعصاب ديالهم ان كيجيوني بزاف مع هادشي ديال الدار، وهذا ماشي بحالنا حنا، جفف طيب حط دير، والله بزاف. كتاخدي كلشي عن ظهر قلب وتهزيه همك وهم غيرك وما عرفت اشنو، والله العظيم. هذا واحد الحانوت ديال واحد الافغاني، شو حتى هو مشى نشط. حنا غاديين دابا قرب للدار، ندوزو لواحد المحل ليدل كيف قلت لكم، تقداو منه ومن بعد نمشيو نجيبو كراسه. هذا جاب كراسه. Amo, amo. Be careful from my man. What is? For my man. I hope it will go inside. شنو هما هادو؟ Good, good, good. مسكينة الطوموبيل كانت بكرامتها جات عندنا ولا طالبة من No. كانت close ها. Oh yeah, my radio. Si. Bon. Wait, wait. Bleu. حنا هزينا من هاد ال boulangerie. حيتاش normalement ملي كتاخديها كتقول لهم يحطوها لك مثلا في هاد البلاصة ولا سميتو. صافي، وكتخلصي livraison قل. Normalement كون يجيبوها للدار 400 درهم، وباش يجيبوها هنا boulangerie تجي تاخديها واقيلا شي 60 درهم، كاين الفرق. حنا وصلنا ليه. شو ملي كيكون ال week-end، ما عرفتش علاش اليوم الدنيا خاويه. لا اختي. Votre destination se trouve sur la droite. اوبا، look like Close. How حوايج. much? The prices. But not for what this? Painting. For painting wood. For wood. زعما سي شحال داير السيشوار؟ كاتبين عليه 7 اورو. كاين عندي السيشوار هذاك. Buy one? No, huh? Just two. There was play كورة here in stock. قال لك لعبوا في كورة، كلها هرسوا شي بياسة. الدار. افتح. غادي يجيب الشيء الاخر. نتخبى، ندير راسي نشوف غير ميلا ويورا، نشوف شوي داري بغات. Call papa، call papa. Go papa. دابا هو ما تيشوفنيش ولكن انا ما كنشوف. Bougie. Say papa، call، call يوري. Go papa. هاجر. كيصحاب ما كاين. هاجر. Oga. I said call papa، call papa. تخلع ولا حمر مع البالطو. شي قلت لي نقول له عيط عيط. Kian. تخبيت هنا نقول لهم عيط عيط بابا قول. Kian. عرفتي تخلع، ناري على خواف وجاني الضحكه. Kian. Ah. شو خرجت عيط لي ديانا. Kian. Kian. Abu. جبت جبت دخلت قال يلا go inside، go، go inside، go، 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 حيت خاصني نكمل نطيب طاجين. عرفتي جاتني واحد الضحكه. Kian. Small, she's small. So. No, it's okay. Hey, Mila. C. عرفتي. A C. Gara. A C. الدراري الصغار غادي نوقع دابا المدرسه، وما عرفت وين جايين، انا ما عرفاش انا التوقيت بالضبط. ولدي يلا غادي نعاود نقيدو عاوتاني، راه سامعك سامع. Kian. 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 ما كاين لا بابا لا والو، كتعيط لي بسبيت وتعيط لي هاجر، تعيط ماما وقت اللي بغات. سمعك، شوهاتنا يا اختي. Kian. Take them inside. دات هاي هاي ميلا. TV. TV. ها. Bien. كريمة كاع كتغوت. Bien, bien, bien. Bien. ايه ويلي نقز اختي، زيد زيد، دخل دخل. ها النعناع ديالي، شوف شوف، يا ربي يصبر ليا ويصبر. الورده اللي نشريها مسكينة صافي كتمشي. هادي واحد الورده ديال ديانا بعدا صدقات لي، قال لك كتعيش في البرد، في الشتا، كلشي. انا الورده ديالي خرجتها برا والدبل، دخلتها دابا عاوتاني. دابا هو غادي الحليب. ايوا وديك قبطة النعناع اللي بغيت نزرع. هايدي هايدي، صافي اختي، يجريو علينا، يديروا بينا réclamation في هاد ال immeuble هذا، في هاد ال immeuble. Non. يلا يلا يوري. ايوا دابا حباباتي، صافي جيت غسلت يديا وندير طاجين، حيت déjà درت اللحم يطيب. انا كنديرو في كوكوط، كنديرو مده على حساب 45 دقيقه، على حساب الا كان اللحم. الدجاج كنسلقو شي دقه بين ندخل دابا كون طاب وصافي. الخضره اللي كنديرها في الطاجين يوريتا كيبرزطو. نجمع الشعر، نبغي نطيب كما عرفتي الباندا. يوري ما تقاس هي داك النعناع، عرفتي مع ولدي بحال فرطوطو كيقيس كلشي. كنشوف ثقافة يدك باش ما نقيسوش خضرة وحنا يدينا نقفزو باش نحطو الاول في الطاجين عاد نحط اللحم من الفوق. ايوا اختي كاينه جري جرينا قسما بالله السروالي. ويلي وعطي حياني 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 الله، حتى وليت مقربله، ما الا وليت مقربله. نقرر نكمل الكوزينه، نقرر نكمل. المهم ويلي واش دار، عرفتي دار واحد الحاله، عرفتي دار واحد الحالة في الارض. ها clean clean ground clean، دار واحد الحالة شنو نقول لكم. كنعيا نبقى حاضي وحق الله عييت بزاف. Put near to you, put near to you yogurt. خاص لي يصورني وكاين دابا ضيان مع يوري. Take him up, take yogurt up, take yogurt up. انت ما فهمنيش. اللهم ندير راسي حتى انا بحال ما شفتش. نبقاو معايا نكمل نصايب ديال هاد الخضره. المهم هذا هو طويجيني. What's your name? طويجيني هذا هو الطاجين، طاجين. لا لا اختي. What's your name? اللحم راه لتحت. لا. Hey, look at me. غير نضرب معاود. Look at me. ايوا صافي دابا نسد عليه. You? ايوا صافي، ايوا صافي انا سديت عليه. دابا نستف داك القضية ان شاء الله. ها نعناع، الله على رائحه. نحط وحده ديك الورده ديال ديانا، خاصني نشري ليه ديك اللعيبة اللي بحال هكا نحطو فيها. شوف دك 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 دك، ريحه واعره. Ah, you like? Good. خاصو يبقى يطوى ينوض. Number? شفتوه عاد في واحد الريحه، الله عليه. دابا خاصني نستف. المهم هنا راك مستفى مزيان، خرقوا الزيت كريم. You just touch. Banana. نقولوا لي هاد ال crème fraîche 15% ديال matière grasse. واش طلع عليا الكريمة اللي بغيت نديرها ولا لا؟ ما عرفتش. وعندك بودر اللي كتخلط معاه. Yes. Mira, give Papa this. Give Papa. Go give Papa. Go, go. لا ما عرفتش. قولي نحسب مزيان. ما بقاو معايا باش نلقى البلايص فين نحطو. خليك. Just day for قولي حقا كي جاكم هذاك اللي لصقنا، هذاك يا ملصق. باقي ما كملناش كوزينه، 15 كمل. I best go. Go, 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 go. خاصك خوفاش. كنت باغا انا اللي نصورها بزاف ساعه لاصقين فيا. ها هو. Open. Yeah. حجريتا هو. وراه تما النعناع ديالي مع الورد. المهم دابا نتغداو ان شاء الله ونبقاو معنا حتى ورا غدا بما مونطينا الكراسه ديال ال salle à manger ونوريكم الصالون ان شاء الله. عطوني حتى نتوما الافكار ديالكم في les commentaires، ما تنساوش. بديت كنلصق فيهم حتى داك الديكور ديالهم تنلصق فيه، وهنايا هادي بحال الورده غنكملها تجي معاهم، هادو تيتلصقوا هنا وعاد من بعد كتحيد اللصاق. ما بقيتش اللي صورني انسالي ونوريكم ال résultat final. ها هي كي جات. نحاول نبعد شويه، ما جبتهاش مقاده، كان خاصني ديك الورده شويه نزلها لتحت اولا هاد هم نطلعها الفوق اش الفوق ولا الورده كان الاحسن تجي لتحت. المهم تتقولي كي جات. وهنا لتحت ان شاء الله غندير اش كيقولوا لي ندير étagère ديال كيكون فيه غير deux étages ولا un étage بالعود، يعني مثلا اللي دخل يحط صباطو تما. ما عرفتش كي جاتكم الفكره. المهم ça va واخا وقت على هادشي هكا خاصها تنزل، ودابا بغيت نهز نعاود نحيد ما بغاوش يتحيدوا من الحيط. المهم ها هي اختي résultat final، شفتوها؟ شنو بان لكم هنا في هاد البونت اللي حدا الباب؟ المهم هادو ما عرفتش باش نغطيهم، هادو يطو اولا هنايا غنحط واحد العلاقه كبيره ديال العود نشريها نعلقو فيها les manteaux ولا نخليها حيت هنا عندي بلاكار في جهه اخرى ولا في هاد البلاكار نشوف كيفاش ندير العلاقه. المهم بلاكار بالكم تما حلو خاصو يتصايب. هادي هي النتيجه من الكوزينه نوريها لكم. لا عاد دابا وحلات ليا ديك الورده كون نزلتها لتحت باش يجي الديكور مقاد. دابا دماغي تخربق. المهم ça va.